السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. تحت الطلب ديالكم كلكم طلبتوا مني ندير لكم التنسيقات ديال عباءه رفيده مع الحجاب simple قبل ما يسالي العرض ديال حجاب فابور. donc البنات هذه هي عباءه رفيده، شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيفاش كتجي رائعة وفيها الصديفات من الفوق حتى لتحت، تبارك الله ما شاء الله كتجي فنه، راه ما فيهاش les plis، هابطة droit بالنسبة للبنات اللي ما تيبغيوش les plis حيت كاين بزاف، كل واحد والذوق ديالو، كاين اللي ما كيبغيش les plis. donc تبارك الله ما شاء الله راها عريضة وفيها الحزام. بالنسبة للبنات اللي باغي الحزام انا كنفضل نلبسها هكا بلا حزام، كتجي ما شاء الله رائعة. ها نتوما شوفوا تبارك الله الثوب، نقرب لكم باش تشوفوا. شوفوا ما شاء الله الطبعة ديال الثوب وكيفاش داير، رائع رائع البنات. هذه صوفه جاكار ما شاء الله، الجودة ممتازة. وبالنسبة للبنات اللي خداوها راهم عارفين، صبني وردي ما شاء الله، ما كتحبب ما حتى شي حاجة، وغزاله وفيها الثمن زوينة البنات. غتبقى لكم 280 درهم مع الحجاب. بالنسبة لهذا العرض ديال الحجاب فابور باقي فيه يومين، باقي فيه اليوم السبت وغدا الحد، donc باقي يومين باش تستافدوا من العرض ديال الحجاب فابور. donc profitez، كملوا معايا الفيديو باش نوريكم هذا ال marron نفس la couleur اللي لابسه، راه كتجي حتى مع الباج زوينة. هانتوما شوفوا les détails في ال col، هانتوما ما شاء الله كتجي رائعة وفنه في اللبسه، والثمن 280 درهم مع الحجاب. حتى هو باج ما شاء الله شحال جاي رائع. ودرت لكم مع هاد la couleur ديال الفولار كتجي ما شاء الله زوينة. يجي مع هاد اللون، يجي مع حتى ال marron. عطيني دعاء ال marron. ها نتوما حتى ال marron غيجي معاها كيحمق. شوفوا تبارك الله الصديفات كيفاش دايرين فنين، les détails فيها زوينين. شوفوا ال col، شوفوا la finition، كلشي فيها زوين. هذا كيحمق حتى هو غزال. درت لكم مع هاد الفولار مزوق، شوفوا ما شاء الله كيفاش جا غزاله فنه والتنسيق زوين. تقدروا ديروا مع هاد المزوق ولا simple. هانتوما شوفوا ما شاء الله كتجي رائعة وفنه، والثمن 280 درهم مع الحجاب. درت لكم مع هذا الفولار مزوق، غنقرب باش يبان لكم. ها هو بيض وفيه نقيطات في الكحل، هانتوما تقدروا ديروا معاه حتى ال simple. خلاص الكحله راه كيجيو معاه اللوينات كاملين. انا اختاريت لكم هذا ال saumon باش تجيو هكا مختلفين على الالوان العادية، على ال gris، على البيض، على اللوينات يعني اللي كيديروا مع الكحل. donc هذا ال saumon حتى هو غيجي غزال وغيبين لكم اللبسه فنه. والثمن البنات 280 درهم مع الحجاب. وكما قلت لكم العرض ان شاء الله غادي يسالي غدا لحد مع 12 ديال الليل. مرحبا عليكم البنات. بالنسبة للبنات اللي كيسولوا على المحل ديالنا في سعيد حجي فين كاين، ها نتوما هذه هي المقاطعة واللي حداها الكوميساريه، وهذه اقامه غيتا راها معروفة. وهنايا ها نتوما غتلقاو هنايا هادو ديال هاد الطبيب ديال السنان، وهنايا كاينه اقامه راحة البال ها هي. وهنايا غتلقاو كازيون، غير غتدخلوا على هاد الزنقة ديال كازيون، هانتوما غتسولوا على كازيون ولا غتسولوا على اقامه راحة البال، ها هو الباب ديالها راه en face المحل ديالنا اللي هو هذا. مرحبا بكم البنات، راه غادي تلقاو بزاف ديال الموديلات. هانتوما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله كاين فين تختاروا. donc مرحبا بكم. وبالنسبة اللي كيسولوا على الرباط فين كاين المحل ديالنا، كاين في يعقوب المنصور في G 5 حدا كتبيه. ان شاء الله غير نمشي تما وندير لكم فيديو ونصور لكم البلاصة بالضبط. donc تبارك الله راه كاين بزاف ديال التصاميم، وحاليا دايرين عرض كتاخدي عباءه اولا فستان اولا معطف ديال البرد وكتاخدي معاه فولار فابور. مرحبا بكم.